ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم